نظر الله لمصر فأرشد أبنائها في خطوة تلو الأخرى، بدأت بتطهير الوطن من الفساد والمفسدين، وعاود النبض من جديد في قلوب المصريين في تطلع أشبه بالأمل في مهده. فكان قرار الشباب المصري المهتم بعودة القدس بالبدء في حشد الجميع أمام سفارة إسرائيل بالقاهرة في محاولة لتحقيق حلم الصلاة في الأقصى. نأكد عن هويتنا باستمرار ان احنا جزء من امة عربية، القضية المركزية ليها هي قضية فلسطين وحرية مصر من حرية فلسطين. انهاء الانقسام الفلسطيني دوت برضو يعتبر من انجازات ثورة 25 يناير. اتمنى من كل قلبنا ان احنا كل الشعوب العربية تتحد. مفيش فلسطين ومفيش مصر، احنا كلنا شعب واحد، كلنا عرب. اول يوم ضربك بالغارة، اول يوم ضربك. الأصوات هذه هزت الأرض من تحتها لتعبر بما في داخلها من غضب وحزن، وأيضا كثيرا من المطالب، أولها قطع الغاز عن إسرائيل، مرورا بفتح المعابر، وصولا إلى الاعتراف بدولة فلسطين والقدس عاصمة لها. عايزين نوقف تصدير الغاز، عايزين نقول للناس احنا معاكم. فرض علينا مش دعاية، فرض علينا ان احنا نقف جنب اخواتنا في فلسطين. حرام والله، حرام اللي الضرب والموت والإهانة ومفيش حد واقف جنبهم. وطالب حكومة مصر بوقف تصدير الغاز عن إسرائيل. أدعو الله سبحانه وتعالى بصيحات هؤلاء الشباب، ودائما النصرة تأتي من ذرية آدم، تأتي من ذرية الأجيال التي خذلت القضية. عشان فلسطين. خطوة جديدة نحو الحرية أطلقها المصريون في كل مكان ليثبتوا للجميع بأن مصر هي أرض القرار والعزيمة، وليس بالبعيد بأن يكون هذا الشباب النواة في تحرير القدس. حكمة عبد الحميد، التلفزيون المصري.